عليكم، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. بحال ديما شهيوات الوالده، نهاركم مبروك، اللهم يسر للجميع. الى وصلك الفيديو خلي j'aime و commentaire، partager مع العائلة ديالك، ونهاركم مبروك. نبداو معكم la vidéo من الجريدة ان شاء الله. وهذا ما كان اليوم، راه صحفه عندنا الشيوه، حنا راه صبحنا صايمين عاوتاني، كنا نصوموا الاثنين والخميس، اليوم راه الخميس. غتشوفوا معنا ان شاء الله كيفاش يدوز نهارنا. جبنا شوية ديال البصيله نعطيوها الفليلسات، وهذا ما كان. وقبل ما نبداو la vidéo ديالنا بغيت ندوي معكم على واحد الموضوع بالنسبة للناس اللي يلاه انت كتحط la vidéo، حيت راه بزاف، راه عييت ما نقول بلا ما ندوي في هذا الموضوع، بلا ما ندوي في هذا الموضوع، بلا ما ندوي في هذا الموضوع، ولكن راه بزاف، راه شي وحدين ماشي كيعيقوا كيبسلوا. انت يلاه كتحط la vidéo، حيت كاين application اللي كتشوف فيها داكشي، وكاين عاوتاني des sites راه كيبان لك الناس اللي كيتفرجوا فيك ولا ما كيتفرجوش فيك. راه بلا ما نفتحوا هذا الباب عاوتاني، راه كلشي ولا ساهل. انت يلاه كتحط la vidéo، كدوز 5 ثواني كيقول لك تبارك الله عليك، مثلا الرفيسه كتشهي، وانت فين شفتي الرفيسه؟ الرفيسه راه واصله حتى للدقيقه 8، حنا حاد دايرين الرفيسه، وانت كتقول لي 5 ثواني. راه واخا يكون عندك ال connexion ديال القمر الاصطناعي ما غاديش تشوفها بديك الطريقة. المهم بالنسبة حيت انا الوالدة ديالي مسكينه راه كتبقى تتفرج فيكم واحد بواحد، وكتخلي la vidéo ديالكم خدام كامله. راه واخا كتشوف مثلا بعض المرات كتقول لك تبارك الله عليك ولا هادي، ولكن هي راه كتكون كتشقى وحاطه التليفون، وكاين تليفون اخر عاوتاني، يعني راه كتفرج لكم جوج كونطات، كتفرج لكم في la vidéo ديالكم كامله. وكيجي واحد كيتفرج لك مثلا دقيقة ولا 2 دقائق. ما كنقولش لكم انا تفرجوا في la vidéo كامله، ما عندكش الوقت خويا ما تدخلش لعندنا في خطره، ما تدخلش كاع في خطره، نصيحة مني، حيت la chaîne راك كتهرسها ملي كتدخل انت كتفرج 5 ثواني وكتخرج. راكم عارفين صحاب القنوات، ما تدخلش عندنا في خطره اخويا، الله يرحم لك الوالدين، خلي لي حتى الاخر كاع، لوح شي commentaire ديك الساعة انا ولا انا لا طلع لي الفيديو ديالك راه غادي تدخل ليه ديك الساعة نتفرجوا فيه، وهذا ما كان، فهمتي؟ اما باش تدخل دير لي 5 ثواني وتخرج راه حشومه، راه كتضرب داك المجهود كتضربو في ال zéro. ما تدخلش في خطره اخويا، خلي لينا حنا واخا يبقاو معنا 20 واحد صافي. حنا راه ما دايرينش هادشي زعما باش نشدو الملايين ولا باش نشدو الملاير ولا شي حاجه. دخلتي يا خويا الا كنتي ناوي تفرج فينا، واخا تفوت غير 5 دقائق بعدا، فوت غير 5 دقائق، 5 دقائق راه ما تدي لك والو. حنا راه كتحطوا فيديوهات طوال وكنتفرجوا فيهم كاملين حتى كيدوز la vidéo كامل، وكنبقاو معكم vidéo partie par partie، وكنقولوا لكم ها شنو درتي هنا وشنو درتي هنا وشنو درتي هنا، وراكم كتشوفوا هادشي في les commentaires. وبالنسبة les pages كاملين راه هما عارفين حنا المصداقية ديالنا كيفاش دايرة باش كنتعاملوا معاكم، والناس اللي كنتعاملوا معاهم يخليو لينا في les commentaires الراي ديالهم في هذه القضيه، وهذا ما كان. سمحوا لي لا طولت عليكم في هذا الموضوع. وبالنسبة من هنا للقدام، بالنسبة للناس اللي كيدخلوا كيكومونطيو لينا، راه غادي تشوفوا معنا عاوتاني تعامل اخر ان شاء الله. يعني الا شفتونا مثلا ما كندخلوش عندكم ولا شي حاجه، عرفوا راه هادشي بسبب ديك القضية ديال كتدخل كتفرج في 5 ثواني، حيت ما يمكنش انت كضر ليا القناة ديالي وانا غادي نكمل معاك باش نبقى نتفرج فيك، وهذا ما كان. وسمحوا لينا نسدوا هذا الباب دابا هذا، ما غاديش نعاودوا نهضروا فيه في خطره ان شاء الله. ونهاركم مبروك، كملوا معنا la vidéo ان شاء الله. شوف شوف شنو كيدير الكاميرا، ما كيخافش والو، تقول هاد الصغيورين هادو راه جالسين كياكلوا. عطيني ديك البصله حسن، عطيني هنا شوية هنايا بصيله، هاك يلاه كولو ها. دابا هادو راهم ما عارفينش اش حطيت ليهم كاع، يلاه كول ها. واش هي ياكل ولا لا؟ ما خاصهم غير اللي يبدا. دابا راه ما عارفينش هادشي كيكتشفوا. يلا جرب جرب حطك، هاي جرب ما تخافش. ها واحد هز، يلا شتي ها غتعجبهم صافي يبداو ياكلوا فيها. نجي معكم واحد القرعة ناضت راسها ما شاء الله، هذه هي بوحدها. دابا ان شاء الله غادي نشاركوا معكم الحريره، اول مرة ان شاء الله غادي نحطوها في la chaîne، تشارك معكم الوالدة الطريقة ديالها في الحريره. المهم راه كاملين كتعرفوا ديروا الحريره، وبغات تشارك معكم النهار حيت حنا صايمين وصافي، وهذا ما كان. وبالنسبة للموضوع اللي هضرت عليه قبيلة راه ما عممتش على كل شيء، حيت كاينين بعض القنوات راهم عارفين راسهم. عليكم كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ العائلة وليداتكم كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله نشارك معكم الحريره. déjà شاركت معكم الحريره البلدية. هذه هذه الحريره ان شاء الله كنحتاجو فيها معروفة. مطيشه محكوكه مصفيه، طحنتها وصفيتها، سلقتها وطحنتها وصفيتها. عندنا زويته بلديه، عندنا العدس، الحمص. هذا انا لقيته انا والوالده. وعندنا هنايا طحنت البصله والكرافس والقزبر والمعدنوس. حتى من بعد عاد كنزيد، ملي كنبغي ندور الحريره عاد كنزيد شوية ديال القزبر. وهنا عندنا البزار، عندنا التحميره، عندنا الكمون، شوية القرفه، واحد المغيزه ديال المساخن على حسب الحال بارد، والخرقوم والملحه كما العاده. عرفتي شحال هادي ما صورناش في هاد البلاصه. نبداو على بركة الله، بسم الله. كنديرو الحمص، نديرو الربع ديالنا، نديرو العدس، كنديرو العطريه كاملة هكا، نديرو شوية ديال الزيت. معروفة الحريره ما كتبغيش الزيت بزاف، الا كانت هكا بلديه واحد الرشيشه وصافي. عندنا مطيشه ديالنا، وراكم كتعرفوا تنصبوا الحريره، غير قلنا نشاركوا معكم الهير ديالنا وصافي. الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. المهم هاد الحريره اللي كدير الوالده راه كتجي خاطره. وشحال من واحد دابا غادي يشوف غيقول لي القرفه والكمون في الحريره راه كيجيبوها لذيذة. مازال راه كنت كندير فيها حتى داك خد نجل، كيقولوا لي خد نجل زوين، كرمي واحد العود هكاك فيها، عرفتي كتجي فيها واحد النسمه زوينة. كي غادي بعدا مع الصيام شي شوية فيك الجوع فيك العطش فيك؟ لا لا الحمد لله والو، لا ما استعداتش، كيضرني راسي شوية على حساب حيت الماء وداكشي القهيوه. القهيوه صافي. هذا ما كان، هانتوما معنا غنشحروا هادشي ان شاء الله ونرجع معكم. دابا بعد ما درت الحريره تشحر، غادي ندير واحد الحشوه ديال واحد المطليات معمرين كيجيو تا هما زوينين، نحتاجو فيهم الفلفله، هذا خيزو، الثومه، الفلفله العجيبة اللي جبنا البارح. الفلفله العجيبة لذيذة، راه كتجيب الماكلة لذيذة. هاد الفلافل هكا الملونين كيجيبو الماكلة لذيذة. هادي زعما هاد الفلفله تكون صحية ولا مبدلي؟ ممكن غير اللون وصافي، ما هي ما عرفتها نفسها. خلي لي هادي نزرع منها نشوف واش هادي تصدق ولا لا. نزرع هادو ونشوف واش تطلع هي النيت، حيت هما غالبا هادو كيكونوا ما الزريعه فيها ما كيخليوهاش تنوض، بحال كيمنعوها باش تنوض. دابا انا غادي نزرع هادو ونشوف واش غادي ينوضوا ولا لا. جرب كلشي على الله. فلفله صفراء وفلفله حمراء وفلفله خضراء وقريعه. خردوله. مقيله اول تطيبه عندها. خليو لينا في les commentaires كي جاتكم المقيله. شو راه مازال جديد هادشي، اليد ديالها مازال جديدة. هادو هما كيكونوا هميزات. راه داكشي علاش كنت كندور بزاف. خصنا ناخذ شي حاجة اللي كاينين موجودين، ولكن العشق ديال الوالدة. شنو الطريقة اللي كندير ليها نشاركها معكم بعدا على حسب المبتدئات ولا اللي ما عندهاش فكرة عليها. سبحان الله حتى انا غير خديتها كفكرة وصافي. كنجيبها وكنغسلها مزيان، كنحل هاد البلايص هادو، كنغسلها مزيان بالماء وكنقيها وكنقادها وكندير واحد الفيطه بحال هكا في الطاسه وكنديرها هكا كتبقى مزيان في الثلاجة، كدوز مده طويلة. ملي كتجبديها هكا نتوما راه باقا ونقيه. ديك راه ديال نهار الثلاث. تبارك الله عليك. الحريره كتشحر. درنا البيض يتسلق. هذا ما كان. اللهم اديم نعمه واحفظها من الزوال. الحريره ديالنا. غنشد لك. الاغلبية كاين اللي ما كيشحرش الحريره، انا كتعجبني هكا. دابا نديرو لها الماء مسخون، كندير لها الماء سخون. الوالدة قالت لك راه كيعجبها تشحر الحريره. هذه هي الطريقة ديالها. الطريقة الا ملي كتشحر كتجي كلشي كيشرب الخوال. المهم في الاخر غادي تشوفوا كيفاش غادي تجي ان شاء الله. هذا ما كان. دابا بعد ما طحنت هذيك الخضيره، هي كتجي هكا على هذا الشكل هذا، كلشي. وهنايا درت البصله خضاريه، غير قطعتها غير بيدي، ما طحنتهاش، باش تبقى تعجبني تبقى هكاك في سميتو. وكما العادة الملحة وكمون السودانيه، صافي، هادشي اللي كنحتاج في هاد الحشوات هادو. المهم حيت عندي هنايا الشحمه، ما غندير لا زيت لا والو، نديرها حتى الاخر، هذيك عاد نديرها ان شاء الله ما تذوبش. صافي، دابا هادي غنشحرها ان شاء الله ونمشيو نعجنو المطلع ديالنا. ان شاء الله. درت شوية ديال الطحين ديال ال force ودرت الزرع. الوالدة راه كتعجن في هاد البانيو، كيعجبها في العجينه. كيعجبني في العجينة والملحه والخميره، صافي، هادشي اللي كنحتاجو. بسم الله، نجيب الماء، وقيلا سخون شويه. نبردو لك؟ وقيلا انا نزيد فيه شويه. القصريه كتبغي الارض. العجينة ديال العصريات هي هذه. ودابا العجينة هي وجدات، وهذا ما كان. عجنت العجينه، هي نخليها تخمر، درت لها شوية ديال الزيت ونحطها بالميكا تخمر ان شاء الله. راني اللي عجنت هاد العجينه، هو بارطاجيت معكم ديك اللقطه. الوالدة مسكينه يديها كيضروها، اللهم نعاونوها. شكرا، الله يرضى عليك. امين يا ربي. دابا ملي وجدت ليا الحشوه ديالي، ندير شوية ديال الصوص صويا هكا. مساند الرسمي ديال الوالده. كتجدي لها مثلا شوية ديال القزبر يابس، ما درتش. ايه، البقوله. جانا رزقنا، حنا صايمين. صافي، غادي نحركو هادشي مزيان. درتي معاها الشحمه واقيلا؟ درت الشحمه، غير هي راه ما طيبتهاش. هاي الشحمه كتبان لكم. هي حيت باقا غطيب في الفران، باقا غدوب، تا طفيت على الحشوه عاد درت الشحمه وصافي. دابا ان شاء الله. وليد، هادشي كيشهي. جا حسام دابا قال لي ناري جات الريحه. ولا شهينا، يسمح لينا. بركو شوية على الحاشية هكا الجنب، صافي. كنديرو هكا الحشوه ديالنا كتجمع العجينة كثيره. هذا مطلوع ياك؟ اه. الا جات شوية كثير حاولوا تنقصوا بحال هكا شويه. نشاركوا معكم وحده ثانية. نبركو على هاد الحاشيات هكا. صافي، نستمروا هكا ان شاء الله تنكملوهم كاملين. مشي نوكل الدجيجات. يلا سير. ودابا بعد ما طبخنا الحريره كما العاده. ضروري. الفروج. فرج محمد جاتي. درت الطحين في القرعه، دورتها، درت لها شوية ديال الشعريه. الله يعطيك الصحة، يا راه كتجي خاطره. هانتوما. ودابا نزيدو لها شوية ديال القزبر طري. هكاك. المطلوع ديالنا راه كيطيب. المطلوع ها هو كيجيو هكا صغار. الله يعطيك الصحة الوالدة، تبارك الله عليك. الوالدة قادت ديك البقولة اللي قلت لكم قبيلة، هي راه دارت ليها الشرمولة والألاعيب. هنا كطيب المطلوع. هذا مسمن ياك ماما ولا شنو سميتو؟ غير درتهم ديال الفران. ديال الفران. طيبتهم في الفران حتى هما راه كيجيو. بنفس العجينة وقال هاد المطلوع. نفس العجينه. نفس العجينة ديال المطلوع دارتهم في الفران. الله يعطيك الصحه. المهم راه مقيله خطيرة صدقات الصراحه. واعرة. زوينة كتشحر مزيان وما كتلصقش. والله الا. الصحة والراحه. يعطيك الصحه. دارتها الوالدة مقرمله، كيعجبها داكشي يكون شوية مقرمل. هادشي راه معمره بنفس الحشوه. نفس الحشوه حتى هي كتجي. الله يعطيك قرمشه. الصحه. يلا ادنات المغرب، حطينا الطبيله ديالنا. كنفرق الصيام بالماء والتمر. هذا ما كان الحريره. هذا هو المطلوع اللي شاركت معكم الوالدة. اللهم ادم نعمه وحفظها من الزوال. ونهاركم مبروك، اللهم يسر الجميع. واللي صام حتى هو هذا النهار الله يتقبل الجميع. الى عجبكم الفيديو خليو j'aime و commentaire بلا ما نوصيكم. نهاركم مبروك. راكم عارفين. راكم عارفين.